أهلا وسهلا فيكم بمطبخ نورة حول العالم. وصفتنا اليوم كتير لذيذة اللي هي الحبوب بالحليب. بتمنى تعجبكم. لا تنسوا تعملوا لايك وشير وسبسكرايب وتفعلوا زر الجرس ليوصلكم كل جديد من قناتي. فين قوام الحبوب مع الحليب ما أحلاه، كتير كتير طيب ولذيذ وطريقة سهلة وبسيطة. بتمنى تعجبكم. رح نشوف المكونات. أول شيء أنا عندي حبوب مكتوب عليها اسم أشورليك. رح اخد تقريبا نص كيلو على التمام، هن كاستين 500 جرام. رح نقيهم واغسلهم مرة واحدة بس بالمي وحطهم بطنجرة نفسها اللي بدي اسلقهم فيها. هلا رح احط عليها لترين مي مغلية، لترين على التمام لنص كيلو حبوب مثل ما شايفين. ورح اسكر الطنجرة واتركها لمدة ليلة كاملة، يعني تقريبا 12 ساعة. رح مثل ما شايفين اول شي هيك بحرك شوي ورح اسكر الطنجرة. وفقت تاني يوم وصار عندي الحبوب منقوع منيح. هلأ رح احطه على النار، نار تقريبا وسط لحتى تستوي الحبة. وعندي مقابلة 3 كيلو حليب، رح خليهم يغلوا وطفي عليه لانه انا جايبه الحليب طازج فلازم نعقمه منيح. ومثل ما شايفين انا هون عندي الحبوب استوت تقريبا، طول نص ساعة تمام على درجة حرارة وسط. مثل ما شايفين الحبة عم تنهرس معي بالايد، بس انهرست معكم معناتها زبطت. ومثل ما شايفين انا ما سكرت الطنجرة، تركتها شوي تتبخر المي لحتى تقل. هيك عندي الحبوب استوت وصارت جاهزة. هلأ فيكن تطحنوها إما على ماكينة اللحمة أو فيكن على الخلاط أو أنا عندي على البلندر طحنتها. هلأ اللي بيحب ما يهرسه كلياته ياخد قسم منه مثلا ربع الكمية ويتركها كحبوب. أنا لأ، حبيت أهرسه كلياته لأنه عندي بيبي صغير فمشان يقدر ياكل الحبوب، لذلك هرست كل الكمية وطلعت كتير كتير تمام. هلا انا حاولت كتير اطحن الحبوب. اذا بدكم انتو تقللوا الطحن هذا اختيار شخصي. هلا رح اضيف الحبوب فوق الحليب، رح انزل كل الكمية. هلا يعني عنا نحن 3 كيلو حليب اخدوا 500 جرام حبوب، يعني نص كيلو. ونص كيلو الحبوب اخدوا لترين مي اللي نقعتهم فيهم. هلا استخدمت الخفاقة اليدوية وراح اضيف كوبين سكر مقدار 400 جرام سكر. لهذا المقدار حلاوته كتير مزبوطة، اللي بيحب يزيد فيه. وحطيت ملعقة صغيرة من المسكة طيحنتها شوي مع السكر لحتى تسهل عملية الطحن. ومثل ما شايفين عم بحرك منيح. هلا رح اضيف بعد ما صار يغلي ملعقة من ماء الزهر تعطي نكهة طيبة. اذا ما عندكم مسكة فيكم تحطوا مثلا ظرف فانيليا، فهذا بيعود لإلكم. مثل ما شايفين هيك صار يغلي وسمك عندي الحليب، تقريبا استغرق 20 دقيقة على التمام على حرارة وسط. شايفين قوامه كيف؟ هيك صار جاهز. وهلأ دغري وهو ساخن رح نسكبه على صحون. طبعا كل ما رح نسكب صحن لازم تحركوا الطنجرة وتسكبوه. أهم شي يكون صحون قابلة للحرارة تا ما ينكسر معكم شي. مثل ما شايفين منظره بشهي. الحلاوة اللي فيه انه لا له كتير سميك ولا له مريء، يعني على التمام التمام. بتمنى اكون سهلت لكم الموضوع لانه عن جد طريقة كتير سهلة وطيبة كتير كتير، يعني حبوها اولادي وزوجي. ومثل ما شايفين هاي الصحون طلعت عندي كل هالكمية. وهلأ رح ازينه بالقرفة وبالجوز، اللي بحب يحط جوز الهند كمان بيصير او لوز بقى، هذا هون اختياركم انتو. بتمنى إذا عجبكم الفيديو تشتركوا بالقناة وتفعلوا زر الجرس ليوصلكم كل جديد من قناتي. شايفين الوجه ما أحلى كيف الحليب لأنه جايبته كتير دسم. وسلامات.